نستناو الخاوة. السلام عليكم. هذه السلام عليكم تاع الناس اللي راح تشوف الفيديو من بعد، ماشي اللي راهم يشوفوا اللايف. السلام عليكم. شكون راهو يتفرج فينا دركا؟ نستناو شويه الخاوة يتلاحقوا. هذه سيت اون بتيت فيديو درتها لايف باش ندير لا بريزونطاسيون تاع لا دراك 3، نحكو عليها شويه لي برو، الحوايج اللي ملاح فيها، الحوايج اللي ستوندار، الحوايج اللي عجبوني بيرسونيلمون ابري اون يوتيليزاسيون تاع اون سيمين، واش فيها واش ما فيهاش، حاجه شابه حاجه ناقصه فيها حاجه، و ميم طون الا كان كش واحد انتريسي بيها ولا يسقسي اون كيستيون عليها اون جينيرال، واش فيها واش ما فيهاش. هذه هي. هذه سي لا دوزيام جينيراسيون تاع لا دايركت 3، باسكو داروا النهار الاول اون جينيراسيون داروا فيها لي كلكو كولور، ومن بعد زادوا داروا اون دوزيام جينيراسيون فيها بدلوا لها شويه برك هاد لو ديزاين هذا هنايا، داروا فيها دوطر كولور. بون بلوز امبورطون سي كو الفيديو راح يبقى في الجروب، دونك اي واحد يكون انتريسي بيه، اي واحد يكون انتريسي انه يشري دراك 3 ولا بتاتر حاب يعرف واش هي لا دراك 3، ممكن نعطيه معلومات قبل ما يروح يشريها اصلا. واذا كان عندكم دي كيستيون ولا اي سؤال ولا حطوه في كومونتير هنايا نقراه ونحاول اني نقدر نجاوب على بون. باش ما نطولوش الفيديو بزاف نقلب الكاميرا باش هكذا نشوفوا هذا اكثر. هكذا تبان خير. شويه التريبيه اللي راهو عندي معليش. هذه هي لا دارك 3 اللي جبت انايا لا فيرسيون دريم بلو. هذه سي لا دوزيام جينيراسيون، فهم ماشي دوزيام جينيراسيون، جوست بدلوا لها كلكو تروك وزادوا فيها دي كولور. هذه لا بواط تاعها، انا جبت اون بوكس، لا بوكس بون هاي نحيها هنايا، هاي واش كاين في لا بواط.
manuel. Tout difficilement باش يخرجوا. السلام عليكم خويا نوح. رانا في الادراك تروح يا راجل. دوك نروحوا يا خويا، دوك نروحوا للايجيس ماشي مشكل. بون هذا المانيوال تاعها فداخل. انا تالمون جو مانتيريس با لهاد الامور هادو تاع لي زاكسيسوار وكلش. شارجي ديريكتومون تيب سي تاع لوميديتي والكتيب. انا الكتيب ديريكتومون نروح سير انترنت نقراه بلا ما نقعد نكسر راسي. حاجه الا كاين حاجه فيها زياده ولا هذه هي. هذا واش كاين في الباكاجين تاعها. باكاجين شباب اي صغيور. جو دي صغير باسكو كومباريتو بدوطر باكاجين. بون هذه هي لادراك 3 كيما راكم تشوفوا. هذا العفسه اللي داروا فيها جديده، داروا فيها هاد العفسه هذه باش كي تحكمها في يدك تحكمها بهاد لا مانيير هذه. سيت اون بوكس اللي تسيبورتي هنايا جوسكا 20 بريسك 25 ملم بريسك. سيغ ان مونطا 24 يجي فيت تو فيت كيما يقولوا. انا ليميت زعما سيغ ان مونطا بريسك. بون باقي غير واحد 1 دومي مليمتر. دوك نشوفو بال 25 كيفاش تخرج. هذه الحاجه الاولى تاع دوك نجيب ان اوتوميزور 25 مليمتر. 25 مليمتر هذا سي ان 25 كي نبلاصيه. جيسبر كو ليماج راهي مليحه سينو نطفي لو فلاش. هنايا فريمون على ليميت. هذا افيك ان 25 مليمتر. من بعد هادي concernant le diamètre اللي تسبورتيه. بون de 18650 le plus ou le moins دايرينهم هنايا. جينيرالمون انا روماركيتها والله يعلم، روماركيتها في با مال دو بوكس. البلوس دائما يكون من جهه الكارت مير. دائما وين كاين الكارت مير دائما عندك البلوس. روماركيتها في بزاف لي بوكس. الوغ وليت شغل بلا ما نشوف البلوس و الموان طبع لاكيو تاعي ديريكتومون. كي تبلاصي لي زاكيو تاعك قبل ما تبلاصي لي زاكيو تاعك. انا حاجه ديرونجاتني فيها شويه الباب هذا فريمون ما يقنعش. خويا لا غير حنا تاني توحشتك خويا وكامي. يا خويا حي لي ناس 01. الوغ هادي حاجه ديرونجاتني فيها هنايا. مي بون تحس باللي فريمون حاجه تحس بلي فراجيل. مي اون فوا طبع لي زاكيول داخل. خويا امير هادو سي دي ليستمان. هادو سي دي زاكيول ليستمان 18650 40 امبير ديشارج. هادو طحت فيهم بارازار.
طحت فيهم بارازار و فريمون تري افيكاس. راهم عندي في قريب عام ونص، بريسك عام ونص، فريمون حاجه شابين بزاف. الوغ نجو لا بوكس. بون جو بريفير نطفي الفلاش. جاب لي ربي هكذا راهي تبان شويه ليماج، راهي تبان مي ضعيفه شويه. جو بريفير نعاود نشعل الفلاش هكذا تبان خير. كيما راكم تشوفوا لا بوكس في اليد هذه حاجه عجبتني بزاف. فريمون الشده تاعها شابه، اي بالنسبه ليا هذا هو البوين فور تاعها، هذا هو فريمون البوين فور تاعها. حاجه واحده اخرى، البلاطو تاعها، البلاطو جاي وحده انديبوندون دو غاباري. الغاباري هاوليك شغل البلاطو تاعها جاي انديبوندون. شوف فو فويي راهو فيه دو فيس هنايا، دو باد فيس، فاي وحده جاي انديبوندون. وحاجه اللي فيه حاجه واحده اخرى سي كو ما تبانش بتاتر في لا كاميرا ولا بتاتر غيتبان، سي كو جاي شويه سوغيلفي. هاد العفسه هادي ما كانش كاينه في لا دراك 1، داروها في لا دراك 2. وشنو البلاطو داروه او ميليو ودركا عاودوه في لا دراك 3. تسمى لو كان يكون عندك ان اتوميزور تبلاصيه في سور لو بلاطو، ميم لو كان تزيرو ما يلصقش مع الغاباري تاع لا بوكس. او ميم طون تقدر تدور الاير فلو تاعك فاسيلمون، زعما بلا مشكل. هذه من جهه واحده اخرى. بون سي اون يو اس بي تيب سي. واش مديكلاريين في لو ليفري تو سا، مديكلاريين باللي سي اون بوكس اللي تشارجي فاست. بون توجور الناس اللي ما عندهاش شارجر، الناس اللي عندها شارجر اكسترن ننصحهم انه يشارجوا لي زاكو تاعهم فيها شارجر اكسترن. الناس اللي ما عندهاش ان شارجر اكسترن ننصحهم انهم يوتيليزيو ان شارجر فريمون كي ا ان امبيراج طريبه. دائما الكونساي تاعي نمدو للناس نقول لهم باللي كي يكون عندك ما عندكش شارجر وحب تشارجي لي زاكوميلاتور تاعك داخل لا بوكس، شارجيهم بان شارجر اللي يكون عنده لومبيراج تاعو هابط. جينيرالمون كيما حنا عندنا لي تليفون، كاين دي تليفون اللي عندهم ان شارجور با. دونك نجيب ان شارجور بار اكزومبل، هذا سي ان شارجور سامسونج. وشنو فيه ان امبيراج 1 امبير نورمال نشارجي به. هكذا نستحفظ على لا دوري دو في تاع لي زاكوميلاتور تاعي، او ليو نشارجيهم بان شارجور بويسون ولا فاست. ولا انا عندي اون بوكس اللي نخدم بها بوندون كاع براتيكمون توت لا جورني، نخدم بها كاع لا جورني. دونك واش ندير فان كاع لا جورني ولا نشد لي او ماكسيموم بوتيتر اون دومي جورني. ولا بون الا شدت لي اون دومي جورني تسمى عندي ان اوتر جو داكوميلاتور. وإلا كان تشد لي كاع لا جورني في الليل نحطها تشارجا و سي بون. علاه نشارجيها بفاست شارج تو. هذه من جهه اخرى. هاد العفسه هذه تخليك تحافظ على لا دوري دو في تاع لي زاكو تاعك. هذه كوم رومارك. ميم لو كان في لي بوكس تلقى باللي تسيبورتي 2 امبير، تسيبورتي 3 امبير، تسيبورتي 2.5 امبير. سي فري حاجه مليحه باسكو لا كارت مير تسيبورتيها. مي ابخي لي زاكوميلاتور تاعك راك تشارجيهم في لا بوكس، ماكش تشارجيهم فيها شارجر اكسترن. انا عندي بار اكزومبل ان شارجر اكسترن، انا عندي هذه سي اون نستعملها باور بانك ونستعملها شارجر اكسترن. نشارجي فيها لي زاكو تاعي، انا نخدم بها باور بانك كاش ما تليفون طيح باتري ولا انا نخدم بها. سينو راني ستادير راني محطوطه وفيها لي شارجور تاعها، فيها لي زاكو تاعها داخل. نعاودو نولو لا بوكس والله زعما فريمون الحاجه الوحيده اللي عجبتني هي الديزاين. ابار سا منو اسي سامبل نطفوها
راهم يقولوا باللي فيها لا بوس جين 2.0. يعني بكل صراحه لا جين 2.0 ولا الشيبسيت اللي كان في لا دراك 2 ولا اللي كان في لا دراك 1 ميم، والله بكل صراحه جي با تروفي دي ديفيرونس. ما كانش يعني استعملت ديجا لا دراك 2، استعملت لا دراك 1 صافي تري لونطون. سي جو لا كومبار ما لقيتش اون غران ديفيرونس. نو حاجه واحده اخرى، تشعل 5 كليك تشعل لا بوكس، عندك نومبر دو بوف، لي باتري تاوعك، لو مود سمارت اس، لو مود جون هذا سي لو مود سمارت، والتحت سي لا بويسونس اللي راهي تعطيها لك لا بوكس. لو مود سمارت لافونتاج اللي فيه سي كو فيه اون بروتيكسيون contre une augmentation مفرطه كما يقولوا تاع الواطاج بارابور لا ريزيستانس. راني نستعمل فيها مونطا ار تي هنايا، ان مونطا لي ديتيكتات لي لا ريزيستانس تاعو 0.25 با مليح. لو مود سمارت بور ان ديبيوتون جينيرالمون، واللي يستعمل باغ اكزومبل ما يستعملش ان ار تي ا، يستعمل ان اتوميزور اللي فيه une ريزيستانس، دونك فيه une بروتيكسيون. بمعنى لو كان نلحق ان سيغتان واطاج ما تزيدش، نحبط انا باغ اكزومبل جوتيليزا 50 نطلع، كي نلحق ل 60 ما تزيدش. هنايا واش يكتب لك ماكس باور، سيتادير انرجي ماكسيمال، يعني الانرجي الماكسيمال اللي تقدر تمدها الان اون ريزيستانس تاع 0.25 اوم بارابور لا بوس هادي راهم دايرينها ا 60 واط. دونك او دولا دو 60 واط ما نقدروش نديروا ما نقدروش اوغمونتيوها اخرى. هذا سي بور لو مود كي تكون عندك سوا لاتوميزور اوريجينال اللي يجي في لو كيت اللي فيه لي ريزيستانس تي بي بي، نورمالمون سي تي بي بي الا مانيش شافي مليح. بور لو مود ار تي ا، الار تي ا سي ريكونستركتيبل. واش دير؟ تحكم لا بوكس تاعك، tu cliques 3 fois 1 2 3 1 2 3 والله سي سا. يتبدل لو مود يولي ار. الار سي مود ار بي ريكونستركتيبل. بون هما دايرينو مود ار بي على اساس انك عندك اتوميزور تاعهم تي بي بي ودير له اون ريزيستانس ار بي ولا دير كاريمون ان اتوميزور ار بي نتاع فوبو. بون سينو مود ار تي ا اللي رانا نخدمو به دركا نقدر نطلع في الواطاج شحال نحب. راني نطلع مقبله كانت بلوكي ا 60، دركا تكمل نقدر نزيد شحال نحب نزيد. هذا سي لو مود ار بي. دايرين فيها هاد العفسه واحده اخرى، سي كو كي تلحق ال 80 واط او دولا دو 80 واط واش يصرى؟ هادي سي بي باور. واش يولي المود؟ يولي المود سوبر. جو سي با اسكو يتبان مليح ولا جيسبر كو يتبان شويه. سي سا. بون الفلاش شويه ينحي شويه لا كاليتي، والله ماهيش تبان لي مليح هكذا. جيسبر كو يتبان مليح سور ليماج. هذا سي لو مود سوبر تاعها، سادير زعما انرجي اون انرجي assez élevé à 80 watts à 81 watts زعما une énergie assez élevée. bon نسيي ندير la puissance elle est assez puissante. assez puissante يعني question réactivité et tout مليحه. le bouton جاي تحط que ce soit تفابي كيما هكذا ولا تفابي بالاندكس يخرج عليك. مي هاد لا بوكس فيو الشكل تاعها كيفاش خادمينها ماهمش دايرينها على اساس انك تفابي بها كيما هكذا. علاش؟ على جال هاد العفايس هادو، على جال هاد النتوءات هادو كيما يقولوا بالعربيه، دايرينهم شغل تاع تحط يدك عليها ديريكتومون هكذا
وتشد وتفابي. هذه هي لا بوكس. هذا واش كوم مود يعني واش فيها كوم اوبسيون سي سا. هذا الحاجه اللي بيرسونيلمون ديال الحاجه اللي مديرونجيتني فيها انايا، باسكو انايا نستعمل بزاف، نستعمل دي مود، نستعمل دوطخ مود، نستعمل باغ اكزومبل كونترول تمبيراتور ولا عندي دي كويل اللي فيهم لو كونترول تمبيراتور. وشنو ما في هاد لا بوكس ما جو با افوار لو مود كونترول تمبيراتور، سورتو كي نستعمل باغ اكزومبل انا في الفاتاليتي هذا الام 25 راني مستعمل هذا سي ان كلون باش نتفاهموا ماهوش اوريجينال كلون. جو بريفير الكلون على الاوريجينال باسكو يسقم لي قلب. وي و كونديسيون نشريه ان فيرسيون اس اس. جو دي توجور لا ميم شوز، نشريه ان فيرسيون اس اس علاش بور ايفيتي البروبليم تاع لا ديغراداسيون دو كولور ولا في لا فيرسيون كلون. هذه كما يقول لك من بين قوسين. دونك كيما هنايا راني داير دي كويل شحال لا فالور تاعهم هادو سي دي 0.21. بون راني 0.21 في لي كويل هادو. راني داير دي اس اس 316 دي كلابتون جو كروا اس اس 316 que j'utilise en contrôle de température اللي فيه هاد لا بوكس ما خرجتش عليا. Merci pour le conseil. Il faut la mettre à jour pour avoir le contrôle de température. Bon, personnellement, je l'ai pas mise à jour. Et merci pour le conseil. C'est une actualité اللي ما عنديش أنا personnellement. Parce que sincèrement, والله ملي جبتهم في زوج أنايا en même temps, جبت هذه وجبت هذه, je me suis intéressé beaucoup plus لهذه. Vraiment, c'est un régal. Merci pour le conseil, Foggy. Je vais chercher à mettre à niveau le chipset et je ferai un retour sur la page. C'est une information اللي ما عنديش parce que قلت لك je me suis pas trop intéressé ليها. wattage variable et tout حطيتها à côté. Je me suis intéressé beaucoup plus على la DRAC la Aegis parce que la Aegis vraiment c'est autre chose. نعاود نولي la question تاع خويا نوح. Quelle est la différence qui est meilleure entre Aegis X et Aegis Legend 2? Personnellement, je dirais la Legend 2. La Aegis X فيها un écran اللي ما نسحقوش، ما عندي ما ندير به، شغل design beaucoup plus que utile, enfin que quelque chose d'utile. هذه من جهة واحدة أخرى. Bon, واش نديرو دركا؟ On va mettre à côté normal anti-choc. On va mettre à côté la DRAC. On نروحو la Aegis. Alors j'ai fait une publication à une présentation à la DRAC 3. شفت في le sondage les premiers temps اللي كي درت le sondage sur le groupe شفت باللي y avait une équivalence les premiers temps نلقاهم par exemple 40-40 les votes 40-40 50-50 60-60 ومن بعد au-delà de 60 كاع الناس ils ont opté pour la DRAC 3. peut-être parce que بزاف استعملوها peut-être parce que Hadi elle est plus récente, donc peut-être sur le marché elle n'est pas aussi disponible que Hadi. Donc هذا le point de vue تاعي انايا. نعاود نولي لا ايجيس انا جبت une box. هذه لا بواط تاعها j'ai préféré la rouge فيها plusieurs couleurs. انا حبيت لا rouge جبت لا rouge. la boîte تاعها هذه لا boîte تاع لا بوكس. كوتي ergonomie même la DRAC 3 la boîte تاعها جايه صغيره وشابه. مي هذه لا boîte تاع لا Aegis
la box bien sûr, certificat de garantie et tout, مع les livrets تاعها, l'avertissement تاع les accus et tout, ما تستعملش des accus مجروحين مغلفين et tout, plus le livret. Bon. أول حاجة نجيب la box. Première des choses, la box. Donc راهي شاعلة. Je vais l'éteindre. طفيتها. Question box design. Design vraiment حاجة شابة. Comparons la première version صغيرة بزاف عليها. Mais la première version كانت كاين بزاف منكم اللي عنده تجي كاع فيها هاد الرابر هاد الاسم تاعو ما لقيتوش بالاخر شغل المطاط هذا رابر كانت براتيكمون مغلفه كاع دونك في لي شوك اي تو سا سي فري تريزيستي مي لا بوكس ما تضيعش من قيمتها في الديزاين باغ اكزومبل هذه في الديزاين لو كان طيح ولا قدرت تجرح. انا باغ اكزومبل طاحت لي هاوليك هاي جرحت ça me dérange pas انايا بيرسونيلمون ça me dérange pas طيح على روحها اسونسيال نورمال. من بعد نعاود نفتح هادو نحي هادي نبدلها نعاود هادو نغلفها ندير واش نحب. هذا الحاجه اللي مليحه في الايجيس. حاجه واحده اخرى رماركيتها سي كو كي تفتح هادي تاع اليو اس بي تيب سي هادي دي فوا تكون لا بوكس في الجيب تفتحها سالي خويا مديدي دي فوا تكون في الجيب لا بوكس تفتح لك وحدها صادير تكون مغلوقه تكون في الجيب تجي تجبد لا بوكس تاعك تفابي ولا تلقاها شغل مفتوحه هكذا. هذا بور موا سي ان ديفو سي ان بروبليم باسكو اون بوكس اللي في لا فونت تاعها ils prétendent que anti eau anti كدا نورمالمون نجبدها انا شتا يتصب نجبدها مانيش حاب نفابوتي نجبدها برك اوب نلقاها مفتوحه يدخل لي الماء ça me dérange. نورمالمون لا نورمالمون كانوا يديروها بتاتر بون اوتر مانيير ولا هاد الزياده هذه شويه كاين واحد الزياده هنايا شويه كانوا يغلقوها دون اوتر ستادير كانوا يديروا الديزاين تاع هاد الرابر هذا بون اوتر مانيير. راي انا يوتيليزاتور دونك اي يوتيليزاتور قادر يمد رايو دونك سي tout à fait normal. autre chose la stabilité تاع لا بوكس كي تحطها بارابور لا بروميير فيرسيون با هذه تحطها نورمال فيها الكاش تاع لو با جاي فيه هاد لا ماتيير. لا بروميير فيرسيون كانت فريمون كان عندها ان سيبور ديجا. لا بروميير فيرسيون vu que كبيره عليها elle supportait des diamètres assez importants. Donc nous voyons avec deux atomiseurs les diamètres les supporter. من جهة واحدة أخرى par exemple نجيب un atomiseur diamètre 22. هذا c'est un atomiseur diamètre 22 نبلاصيه هوب فريزي هذا MTL DL هذا 22 bon 22 normalement 22 oui c'est du 22 oui. donc là نجيب non c'est du 24 je crois le 22 والله غير راني تعرفت ليا non c'est du 22 du 22 اللي شافيه اللي 22 هذا c'est du 24. le montant le 24 vraiment
راهو sur le هذاك le nylon هذاك ولا je sais pas واش هو ما عرف لو تيرم en anglais بصح بالفرنسي ولا بالعربيه تلفت لي فيه. Si j'utilise du 25, si j'utilise du 25 par exemple, ما تبانلكش لا ديفيرونس بصح راهو au-delà de هذيك لا ماتيير الرابر هذاك overtaking في la distance اللي نورمالمون تحط فيها فاللي هاد البلاطو واش يسيبورتي هما مديكلارين بلي يسيبورتي جوسكا 25 c'est 1 mm, donc automatiquement un demi-millimètre à droite, un demi-millimètre à gauche. Donc, ça ne dérange pas trop, mais sur un diamètre au-delà de 25, comme par exemple, le plateau, c'est un plateau de la URSA, il supporte normalement jusqu'à 28. Le 25 في ال 28 كيفاش تجي c'est-à-dire كان عندي un diamètre 26 راح يبان la différence, c'est-à-dire le dépassement, c'est ça le terme, le dépassement نتاع l'atomiseur par rapport à la box يبان يولي apparent et peut-être même يجيني peut-être même يديرونجي كي تجي دير كيما هكذا تشد l'atomiseur تاعك ولا peut-être يديرونجيك. Je ne l'ai pas essayé, حبست 25, mais هاد العفسه هادي ما كانتش في لا بروميير فيرسيون كانت في البروميير فيرسيون ما كانتش هاد العفسه parce que déjà la box elle était encore plus grande par rapport à هادي ils ont tablé sur une chose, sur la renommée de la box parce que les jeunes déjà نهار اللي خرجت دارت حاله parce que c'était pratiquement la seule box qui était sur le marché IP68. درك كاين لا هذه تاع وطوفولا امدورا، كاينه وحده تاع سموك، كاينه وحده كاينه باغ اكزومبل جو كوا لا جاكارو جو كوا نو جو كوا لا جاكارو تاني تاع فان دي فيب. ديجا لا سويل تاع فان دي فيب دايرينها انتي اكلابوسور زعما دو. بون نعاودو نولو لا بوكس. لا بوكس الحاجه اللي اول حاجه هنايا اي طافيه نعبز على لو بلس و لو موان اون ميم طون. واش يمدلي باش تبان مليح شكوا يمدلي الفريم وير، يمدلي لو بلس و لو موان اون ميم طون، يمدلي لا ميزاجور تاعها واش فيها بتاتخ هكذا تبان خير. نطفي لو فلاش. ها هي نعبز على لو بلس و الموان ولا بوكس طافيه، اي طافيه لا بوكس. واش يخرج لي؟ يخرج لي لا فيرسيون. هذا في استغفر الله قبل ما نهضروا على نعاودو نولوا لابورت قبل ما ندخلوا للسوفت. هذه حاجه تعجب سي تي كومبار هذه مع تاع لا دراغ اون ديفيرونس. حاجه واحده اخرى لداخل دايرين العفسه تاع البلس و الموان. نشعل الضوء بلي كولور. هذا بلا اللي دايرينها هنا على الاكستيريور. وكما قلت في مقبل كي كنت نهضر على لا دراغ لو بلس جينيرالمون دائما تلقاه دو كوتي د لا كارت مير. دونك هنا نخدم في تي سي 6 لو بلس دائما تلقاه من كوتي تاع لا كارت مير. دير الاخر تاعك. با كاين لي ابوي ديريكتومون، كاين لي يجبد ويعبز عليها. انا دو بريفيرونس او ليو تابوي ديريكتومون حتى تسمع الكليك. اجبد اغلق واسمع الكليك هكذا تكون سور. دوكا
كي تبلاصي لي زاكو لا بوكس ديريكتومون تشعل نطفي دركا لو فلاش هكذا باش يبان لو منيو خير. 1 2 3 4 5 تطفى. 1 2 3 4 5 تعاود تشعل. بون كيما كنت نهضر مقبيله كنت انايا سيغ ان مود كونترول تمبيراتور. باش نبدل المود كونترول تمبيراتور 3 كليك 1 2 3 نبدل تي سي ار اس اس تيتانيوم نيكل واتاج فاريابل والباي باس فيها ميم لا كورب. نعاودو نولو المود ستوندار تاع كاع لي فابوتور واتاج فاريابل فاري. هنا تفيروي الكويل تاعك تفيرويه ولا ديفيرويه باسكو كاين دي فوا تكون عندك اون ديفيرونس بتات لا بوكس ديتيكتي الكويل ينقص يزيد. بون عاود خرج باسكو تخليها 3 سكوند عاود يخرج لك من الريغلاج 1 2 3 عاود نولي واتاج فاريابل. هنا تموديفي الكويل تاعك ومن بعد هذا البوف كاونتر هذا النومبر تاع لي كو تاع لي فاب 1 2 3 رينيسياليزيه. بون ترينيسياليزيه تعبز البلوس تعاود تعبز البلوس يعاود شغل واحد يغلط باغ اكزومبل ما حبش رينيسياليزيه رينيسياليزيتو غلط تعاود تولي حبيتش نعاود نرينيسياليزيه نعاود نعبز البلوس. بصح اون فوا خرجت من المنيو ولا خرجت من الريغلاج نعاود نولي لها. اون فوا خرجت من الريغلاج سي بون ترينيسياليزا دونك عاود ولا للزيرو. بون باش تخرج من المنيو الا ما خرجش وحده تعبس بوندون واحد 0.8 سكوند هما كاتبين كيما هكذا في 0.8 سكوند دونك تعاود تابويي على البوطون فاير. الواتاج بيان سور ينكريمونتي ب 0.5 بصح كي تابويي يقعد يزيد بصح او دولا 200 يولي ينكريمونتي بال 1 جوسكا 200. حاجه اخرى هادي كي تلحق 200 تعاود تولي للزيرو. بار كونتر هنا راك في سيكونت تطلع في الواتاج تاعك اون فوا تلحق ل 177 باسكو هادي 177 تلحق تبلوكي ما تعاودش تولي للزيرو. دونك هذا الكونتور تاعها سادير الكونتور تاعها ما يعاودش يولي لا بريمير فالور اللي هي 5 ماشي 0 مي 5. بون هما يطيحوا لي زاتوميزور ومن بعد هنايا دونك تعاود تولي ل 5 56 تطلع تنكريمونتي ب 0.5. نحي انايا لاطوميزور تاعي نبلاصي فيها لاطوميزور. الحاجه اللي عجبتني فيها طاك نوفيل اتوميزور انسيان نوفيل ريزيستانس انسيان ريزيستانس. الحاجه اللي عجبتني سي كو لا ليكتور تاع لا ريزيستانس ماهيش كيما نقولوا زوج ارقام مول الفاصله 3 ارقام مول الفاصله دونك بلوس دو بريسيزيون. هادي باغ اكزومبل انا عندي جي يوتيليزي اون جين اون سويل هادي لا تراك 3 ما ماركيتاش هاد لوبسيون تلقاها في دي تشيبسات كي سو فريمون كاين ناس اللي يستعملوا باغ اكزومبل دي ان اي ولا على بالهم بهاد العفسه. دي ان اي ديتيكتي 3 دي فوا 3 ديجيتس يعني 3 ارقام مول الفاصله. دونك سور ان واتاج الرياكتيفيتي تاعها كاستيون رياكتيفيتي تاعها الي رياكتيف نعاود نولي للمود اللي كنت انا هذا نو اس اس ديفيرويه
à 55 watts, non à 60. هذا هو المود اللي كنت نفابوتي فيه هنايا. هذا المود اللي كنت نفابوتي فيه. كونترول تمبيراتور. با نعاود نولي لادراك وندير لها ميزاجور ونعاود نولي ندير ان روتور في لو مود كونترول تمبيراتور. دونك كيما نقولوا غروسو مودو هادو هما لي دو بوكس entre la Drag 3 ولا la Aegis. خويا طارق, que penses-tu du profile ADTA? Profile ADTA c'est un très bon atomiseur. حاجه اللي مليحه سي الماش ديجا كي توالف sur le mesh وتوالف في الماش فريمون توالف في الماش وشغل تخدم غير بالماش شغل الكويل تولي ما تزيدش تشوف فيه en quelque sorte. Donc ça dépend l'utilisateur كيفاش داير. mais انا un certain moment j'étais sur du mesh كان كنت بروفايل لي بروميي طون اللي خرج بروفايل كنت بروفايل ومن بعد جبت ان كيز قعدت بيهم بزاف ما شغل من بعد وليت نشوف باللي الكويل ما شو باليش شغل المش حاجه واحده اخرى. مي الكوطوناج هو لو بروبليم لو سوسي تاع الماش سي الكوطوناج لازم فريمون يكون ماشي ان ديبيوتون في الار تي اي يروح للماش. هذه هي كيفاش لي شويه الاضاءه ضعيفه عندي شويه الاضاءه ضعيفه دوكا الناس اللي يتفرج فيا نجيبها هوب جو بريفير ندير هكذا نبان شويه يبان فيا شويه الضوء هكذا. دونك الا كان كشوف نخلي لا فيديو هذه دوك تلقاوها في لو جروب اللي فاروق باين شري باش تصحني داكترو ولا لي جون 2. هذا السؤال فريمون صعيب على بالك صعيب باسكو ديجا l'information اللي عطاها خونا tout à l'heure تاع le contrôle température sur ça je préfère personnellement إذا فيها contrôle température côté ergonomique إلا راني في البيرو نخدم في البيرو je préfère ça. إذا كان نخدم في شوانط je préfère ça ولا نخدم برا ولا نبوجي بزاف ولا باسكو سا سي فريمون هاد لو كو هذا اللي داتو وريتو مقبله في لا كاميرا سي ان كو اللي داتو فريمون طاحت شغل كي طاحت نورمال انا ما ديرونجيتش ما تقلقت ما والو طاحت اللي فات بور سا. ايه كاينه حاجه فريمون انتريسونت اللي انا نسيتها وهذه على جال هذه ننصحك تدي لا ليجون 2. دابا نقلب لا كاميرا سيستم سيكوريتي فريمون ابداع حاجه سورتو اوليو نقعد نعبز 3 فوا ولا نفيرويها بهاد العفسه هكذا تاع بوطون اب بوطون بلس. يا خويا هاد العفسه طلع راهي مديفيرويه هبط راهي مفيرويه. انا عندي طبيعه انه لي بوكس دي فوا في جيبي ماشي خطره ماشي زوج تصرالي انه لا بوكس تفايري في الجيب ولا غير تفايري عجب
وماشي خطرات صرا لي بليزيور فوا. وماشي غير هكذا، دي فوا نحط لا بوكس في الجيب، نلقى الواطاج بار اكزومبل، نلقى الواطاج تاعي راه يدور في 150 ولا 180 وتفايري لي، دي فوا حتى تجيبي يسخن. هاد العفسه سي اون انوفاسيون في لو موند دو لا فاب. هاد العفسه تاع الفيروياج بالبوطون على لاغوش حبط ولا طلع ولا غير سي اون انوفاسيون. انا على جال هادي فريمون جو سوبورت لا دراك دو لا ليجوند دو. هادي لا ليجوند دو بريفيرونس بيرسونيل. ميم لو كان هادي فيها لي ديفيرون مود اي تو سا صح، ارغونومي حاجه شابه فريمون. كوتي ارغونوميك قضيه ليكران تاني فيها ان غران ايكران بارابور، فيها بون البوطون فاير تاعها اليو اس بي جاي من لافون باغ اكزومبل نورمال. هي باينه بلي ماهيش حاجه تاع اونتي شوك اونتي اكلا فان اونتي غود دو ولا. هادي باينه لي ديستيني بور سا. مي personnellement je recommande une surtout sur la plage de prix. كي نهضروا toujours sur une plage de prix. Sur une plage de prix ما كانش une grande différence par rapport في السومه. هادي ولا هادي ما تلقاش une très grande différence تاع السومه. ماكش راح تلقى اون ديفيرونس. مانيش نكومباري باغ اكزومبل اون دراك 3 مع اون بارانورمال ولا اون ايجيس ليجند 2 مع اون تيليما ولا نو. مانيش نكومباري بهذا لو سونس. انا نكومباري دي بوكس تاع كما نقولوا حنايا بالعاميه تاع كل يوم. اون بوكس تاع كل يوم جو بريفير هادي بيرسونيلمون. جو بريفير لا ليجند 2 شويه خشينه بارابور العفسه تاع الاوفرتيكين هذا تاع الاتوميزور كيكون مي ما تبانش. moi j'utilise généralement du 25. الا حبيت نوتيليزي ان ديامتر كبير نوتيليزيه sur ça directement. نوتيليزيه في هادي جبتها اصلا على جال هاد العفسه تاع لي ديامتر الكبار ديجا افيك ان اكيوميلاتور 21700 4000 ملي امبير سي بون. هادي نستعملها ديريكتومون تاع كل يوم برا الداخل سور شونتيي كيما يقولوا في البيرو في الدار. تحطها باغ اكزومبل في ان اندروا ولا ما تخافش انك يقيسوها وطيح ولا بون. تخاف بارابور لا ليجوند وي تخاف شويه بارابور لا ليجوند باسكو لا ليجوند طيح شغل تقعد شغل عندها لي جايه رابرايزد. مي هادي نو قدرت تجرح الالومنيوم تاعها باسكو دايرينو اون مات ما دايرينوش اون بريون. دايرينو هادي اون بريون هذا دايرينو اون مات ميم تتجرح. انا جايبها اصلا على جال الخاصيه تاع الاي بي 68 وما دايرين فيها الخاصيه تاع العزل تاع الغبره وتاع الماء باغ اكزومبل تصب الشتاء ولا تجبد تفابوتي ما تخافش على لا بوكس تاعك. مي توجور كي تجبد باش تفابوتي فيريفي هادي فيريفيها. كي تجبد من الجيب توجور فيريفي هنايا. حاجه واحده اخرى البوطون فاير تفايري هكذا تفايري مام هكذا. انا جينيرالمون دي فوا نحكم لا بوكس تاعي كيما هكذا ما نفايريش ميم با بالبوس. نحكم لا بوكس تاعي هكذا ونفايري. هاد العفسه هادي البوطون هذا جو بريفير هاد لو بوطون بارابور البوطون تاع لا دراك 3. البوطون تاع لا دراك 3 كيفاش دايرينو تفايري هكذا ولا تفايري هكذا برك. مي دي فوا كل واحد والغوستو تاعو كل واحد كيفاش يحب يفايري. سي فري كاين الناس اللي ما يروماركيوش هاد الامور ويقول لك انايا ما يهمنيش انا المهم نفابي. بصح مع لوتيليزاسيون تاع لي بوكس كي تستعمل بزاف لي بوكس ولا تلقى ان ستيل
تلقى تبان لك على اون اوتر ايدي، تبان لك على انك تفايري بشكل ما تفايريش بشكل، تبان لك على لا كولور. لا كولور انا نحب باغ اكزومبل لقيت لقيت فا لي بوكس على بالكم بلي لي كولور اللي خرجوا فيها، جالي غامني لا بلو مارين، بصح لا بلو مارين جايه بلو مارين مع بلو مارين مع بلو مارين، جايه فريمون غامقه في كلش. سلام ميديدي خويا، شوفوا خوتنا، سلام فاضل، سلام خويا يوسف. الوغ فاروق خويا بيرسونيلمون هادي خير من الاخرى، ثقيله عليها هادي في الميزان بارابور لا دراك 3 ثقيله. لا دراك 3 لي بلو ليجير. انا جي في ان بتي تيست، حكمت واحد الانسان ما يتكيف ما يفابي ما والو خاطيه، قلت له يا حبابك اروح نسقسيك، قال لي واش نحيت لي زاكو، نحيت لي زاكو عطيت له لا بوكس هادي وزدت نحيت لي زاكو من لا دراك 3، عطيت له تاني لا بوكس سون لي زاكو، قلت له شد في يدك واعطيني رايك. خويا يوسف سي دي فيوز كلابتون ا 021 اسس. قلت لكم كي شد لا بوكس قال لي باغ اكزومبل هادي ثقيله، قال لي هادي شابه بارابور لهادي في الذوق نتاعو بيان سور. توجور نعاودو نقولو لو غو تاع هاد الانسان. انسان ما يتكيف ما يفابوتي ما يعرف والو في الدومين تاع لافاب. انا عطيتو دو زاباري قلت له شوف شد هادي وشد هادي وعطيني رايك. شد هادي شاف قال لي هادي شابه خفيفه، قال لي بصح هادي ديزاين عجبو، قال لي بصح ثقيله عليها شويه، قال لي متبان روبوست. قلت له وي effectivement parce qu'elle est faite pour ça. donc هذا اللي هذا grosso modo la petite comparaison مع entre la Drag 3 et la Aegis Legend 2. خويا محمد لاوي واش رايك في لا جان اكس؟ لا جان اكس شابه، شيبسات هو صح. لا جان اكس اللي ليجير اون الومنيوم. enfin لا بوبليسيتي تاعهم تقول باللي سي د الالومنيوم مخدوم من اللي يخدموه في لي زافيون اي تو. Mididi, elle est faite pour la mettre sur la table et l'autre sur sur les poches. Oui, ouais, un point de vue, oui, c'est vrai. Wahda sur la table. Ouais, ça. Oui, d'un point de vue, hakdak. Mais chacun son goût. J'ai passé un bon moment. Je suis pas le genre de personne qui aime les box. Pour avoir de l'expérience فيهم beaucoup plus. زكاوية أفضل ذوق، كل واحد والذوق تاعو أخي، كل واحد والذوق تاعو. أنا اللي يقولي نحب par exemple tout ce qui est tabac mélangé avec pistache, amande ولا tabac blanc شوية ولا les cafés ولا les tout ce qui est gourmand. ونكاسب لي فلويدي. Un 25, je suis sur 230. Je vais me
Fadl, je suis d'accord sur la L200, je la trouve mieux que la Drag 3, mais bon, après c'est des goûts. Oui, mais c'est des goûts, oui, mais t'as l'utilité. T'as l'utilité. L'utilité, t'as Kaylin M مليح. Est-ce que Kaylin M مليح? Oui, Kaylin M il est bon. Il est bien comme atomiseur parce que fait déjà mesh. Deuxièmement, top airflow. Troisièmement, honeycomb airflow. يعني جاي متقب des trous صغيرين. Donc il met un tirage pas trop aérien, mais pas serré. Donc عندك un rendu saveur vraiment حاجة شابة بزاف. Mais le cotonnage, toujours. Les موالف بليزر تيا le cotonnage لازم الماش عندك قاعدة تتبعها. لازم كي دير الكوتوناج تاعك تكوطونيه بطريقة باينة. تكوطونيه عندك كيفاش تحكم لو كوطون ديرو ديجا سي دو كوطون ا 6 ملم تكوبيه من لي زونغل. عنده طريقة باسكو لو كان ما تستعملش الطريقه اللي دايرينها في لي مانيوال تاع يفو لير لو مانيوال ولا شوف لي توتو sur YouTube ولا تلقى sur le groupe تلقى بزاف les informations. Le cotonnage حاجه vraiment important. Attends, خلينا نقرا في لي كومونتير. Pour l'utilisation, je pense que la L200 remporte le match déjà par le fait que ça sortit avec... Oui, bien sûr, c'est une évidence. C'est une évidence. Déjà, l'avantage, c'est l'IP68. IP68, les FH. IP68, c'est quelque chose d'important. Pour quelqu'un qui travaille sur... pour quelqu'un qui يخدم sur terrain, يخدم برا beaucoup plus que quelqu'un qui يخدم dans un bureau. Donc c'est quelque chose d'important. وتاني ديزاين اللي موالف بلي بوكس ولا اللي يبدل ولا اللي ما يديرونجاش من لو بوا هادي ديزاين كولور résistivité, côté ergonomique, je préfère la Drac. الحاجة الوحيدة اللي عجبتني في الأدراك c'est l'ergonomie, le plateau هذا la surélévation تاع واحد 1/2 ولا 1/4 de millimètre تاع البلاطو. Tout ça rentre dans l'ergonomie de la box. Donc je préfère l'ergonomie, je préfère ça. Question ergonomie, hein. يعني design stylish هاد الأمور هادو. À part ça, je préfère de loin la L200. Attends, نقرا شوية. La boîte تاع l'école اليوم باسكو عجبوني. Quelle boîte? يوسف خويا quelle boîte تاع l'école? C'est difficile, خويا Guasmi, Druga RTA ou Gear RTA. Vraiment, parmi les single coil préférés عندي, c'est le Gear. Mais Druga, vraiment, il a cartonné. يعني c'est difficile de faire une comparaison. Druga, il est plus récent par rapport au Gear. La contenance, pratiquement kiff. Bon, هذا يعني les petits atomiseurs اللي بازيو على le rendu saveur اكثر من اي حاجه اخرى. على contenance ما يهموش يدير لك 2 مليلتر بصح يعطيك un rendu saveur vraiment extraordinaire. Le Druga vraiment il est super. Le Gear ما عندك ما تهضر. Déjà
tellement qu'il a été vendu بزاف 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 بزاف. Ils ont arrêté la production تاعو دركا تلقى ancien stock, c'est-à-dire la production تاعو حبست لو غير. وهما يديروا كيما هكذا باش يديروا ان نوفو باش يديروا ان نوفو يخرجوا une nouvelle génération كيما par exemple l'autofo parce que لو غير النهار الاول سيتي او اف ار اف، ومن بعد داتها في اوتوفو، ومن بعد اوتوفو دركا خرجت باغ اكزومبل لو ترول دوبل دوال. باش تخرج ان نوفو موديل لازم تحبس لونسيان موديل، كيما داروا باغ اكزومبل في لي فواتور ولا في اي حاجه دائما يحبس لونسيان موديل ويدخل لك ان نوفو موديل. ميم لو كان لو موديل هذاك كان ناجح بزاف، كيما باغ اكزومبل لا فاموز هيستوار ما بين ال 406 وال 407. ال 406 على كارطوني لحقت حتى سموها سياره العصر، مي حبسوها باش يخرجوا ال 407، ومن بعد حبسوها باش يخرجوا 508. وهي هكذا، سي هكذا لاندستري دائما تمشي بهذه الطريقه. نقرا شويه لي كومونتير تاع خوتنا. يوسف اللي راني دايرهم في الكوبي non c'est pas des c'est des fused Clapton. مانيش داير دي زاليان، داير دي fused Clapton à 0. فهي c'est des 0.40 en dual خرجوا لي à 0.21. راني à 0.21 en dual. Et ça serait sympa qu'ils nous sortent une box en DNA 256 mais genre solide. Elle fait le taf, question chipset aussi dans mon. كاين ان تروك باغي ماشي اي بي 68. كاينه وحده واسمها يا ربي لا اوكسو. كاينه وحده واسمها لا اوكسو. نسيت الفورنيسور اللي يخدمها. سي با اون اي بي 68 ماشي ما فيهاش ريفيرونس تاع اي بي 68 مي فيها واحد les traits تاع une box vraiment très résistante. اسمها لا اوكسو. نسيت ولا غير نسيت الفورنيسور تاعها اسمه لا مارك تاعها. سي une DNA 250C avec avec un chipset DNA 250C فيها اسمه فيها جاي الديزاين تاعها اون دير روبوست. شغل تشوفها سي با لو جور بارانورمال ولا سنتاروس ولا فريمون تشوفها اون ديريك سي اون جيك فيب ديجا. فيها واحد لي تري هكذا تحس باللي فريمون سي اون بوكس روبوست. دايوغ فيها واحد لي تروك مي وشنو ما فيهاش un coefficient une certification anti-poussière et anti-eau. La Drag 3, mais tu dis, la Drag 3, elle est plus classe, elle est fragile par rapport à la deuxième box. Oui, c'est tout à fait normal. Elle est fragile. Déjà, elle est légère. Fragilité, قادر تطيح déjà. هاد العفسه اللي انا مصباح وانا نشكر فيها قادر تطيح تخرج من بلاصتها. وصرات لدي جون sur des سانتاروس با sur des سانتاروس sur des télémas. صرات لدي جون sur des télémas. صرات لدي جون sur des box يعني de haut de gamme. هاد العفسه هادي تاع انه لو بلاطو هذا البلاطو 510 خرج بلاصتو طيح قادر ça se peut. هاد العفسه قادر تصرا. Mohamed Marc, quelle est la meilleure box sur le marché? Difficile de répondre à une question pareille. Parce que c'est une question que je rôle. Quelle est la meilleure voiture sur le marché? C'est la même chose. Quel est le meilleur téléphone sur le marché? واحد يقول لك انا شوي اي او اس، واحد يجي يقول لك انا اندرويد. اوكي اندرويد صح، مي كان لو ميور تيليفون سور لو مارشي؟ كاين بليزيور مارك على حسب لو بوزوان. toujours c'est le besoin. Moi je suis quelqu'un qui est toujours dehors، نخرج دائما برا، دائما عندي لا بوكس هذه
même طيح ما عنديش مشكل ندور بزاف في لي شونتيي même طيح لي لا بوكس ما عنديش مشكل surtout sur des chantiers je suis toujours sur des chantiers j'ai une box تاع هادشي déjà normalement انا sur chantier ما نديش هادي normalement ندير la version 1 ماشي même pas la version 2 parce que هادي فيها ديزاين شويه زياده mais قضيه ديزاين انا نحب ديزاين je préfère avoir هادي que avoir une Drag 3. La Drag 3, si je suis quelqu'un qui est à la maison, qui bouge pas trop, qui travaille au bureau, oui, d'un point de vue, la Drag 3, مليحة. Je dirais que la box, ça aurait que 4 millions, va payer en لي بوكس هاي اند اول حاجه في لي بوكس هاي اند هنا شغل نديرو كيما يقول لك دو غيومي لي بوكس هاي اند سي لي ماتيريو اللي مخدومه به لا بوكس اون بوكس مخدومه en aluminium ولا اون بوكس اللي مخدومه en inox en stainless steel c'est pas la même chose une box اللي مخدومه en inox une box مخدومه en zinc alloy c'est pas la même chose une box اللي فيها un chipset DNA 250C déjà la carte mère وحدها نتاع الchipset à un certain moment شفتها elle coûtait 65 euros غير la carte mère DNA 250C donc حاجه اللي vraiment elle coûte cher كي يديرها لك في اون بوكس ويبيع لك لا بوكس على 150 ولا 180 ولا 200 ولا يعني نهضروا en euro ولا en dollar سي براتيكمون لا ميم شوز ما نهضروش بالدينار باسكو تولي في لا كونفيرسيون خلوطه دونك واحد كيما يقول كيبسطها كي تجيب اون بوكس اللي تسوى كاين دي بوكس اللي يسواو يسقامو ماشي ما فيهمش تشيبسات دي ان اي باغ اكزومبل تشيبسات اسمو يا ربي هذاك لو تشيبسات لو راح لي من راسي لا سي اون بوكس اون بتيت بوكس elle coûte 300 ولا 400 بال يعني فريمون تري شير فيها تشيبسات اللي ميم با ميتري انكريمونتاج الاخر نسيتها والله نسيتها راحت لي من راسي التشيبسات تاعها فريمون قوه c'est pour ça qu'elle coûte Think Vape صحيت ما قناوي بارك الله فيك Think Vape وي اوكسو Think Vape c'est ça يعطيك الصحة فكرتني فيها c'est une Think Vape واه elle a une DNA 250C donc صوريك تاع جيل بريك pas compris نولي لي commentaires Fadl est le meilleur vaccin. Oui, ça dépend des propos, critères, besoins, genre réactivité, chipset, utilisation, puissance. Oui, effectivement. Ça dépend de plusieurs facteurs. منهم هاد الامور هادو كاين اللي بازي بوكو بلوس على الديزاين كاين اللي يحوس ديزاين واطاج فاريابل هذا مكان كاين اللي يهمو واطاج فاريابل كاين اللي يهمو السومه يحوس على اون بوكس رخيصه نحماني يوسف هاد السيد شيخ وي شايفني بزاف Donc là je suis sur un liquide rani à 2 mg
نستعمل في هذا le café des gourmands, le café des gourmands, café biscuit ستيبي عنده لا كولور تاعو تبان كلار مي راهو في 3 mois de step. ستيبي صافي 3 mois. خدمت جبت اروم تاع 30 millilitres, dosage sur un 50-50, dosage 15%, خرج 200 ml. Consommer la première partie de 100 ml, ou dans le cas la deuxième partie de 100 ml. Sur le fruité راني نستعملو هنا sur un monta. راني نخدم بهذا. هذا c'est un des best sellers في الفابيكسبو. d'ailleurs كلاس الاول فرويز واسمو يا ربي بلادي سامر. وي فريز بلادي سامر. عندي دو فيرسيون، عندي لا فيرسيون فريش وعندي لا فيرسيون نورمال نو فريش. لا فيرسيون فريش اللي ترو بارده بزاف بروفايل وطوفو مليح وطوفو بصح كوطوناج هو الصح، كوطوناج بزاف. يوسف خويا الحمد لله تري بيان الحمد لله عايشك. بروفايل خويا محمد لوي. البروفايل الكوطوناج فريمون. اتان عاودو نبدلو الكاميرا. ايوا الكوطوناج هو الصح. كوطوناج. Le prix des deux box sur le marché local. Le prix des deux box sur le marché local. شوف les annonces sur le groupe عندك une idée. ما نهضروش على les shops parce que chaque shop عنده c'est des tarifs pratiquement c'est la même chose. Sur le marché local, il y a des gens qui font يجيبوا السلعة à peu près les sites internet et tout ça. انا بكل صراحة انا شيتهم en promotion. انا شيتهم افير تحت فيها un site نحوس شيتهم en promotion. كيما هذه par exemple في le site elle coûtait كانت تسقام 40 euros. داروا بروموسيون 30%. تسمى je l'ai payé à 28 euros. خلصتها 28. وهذه دايرينها بري دو لونسمون 49 50 euros. وشنو 30% de réduction. خلصتها ب 35 euros. هذه مقيومة عليا ب 700,000 وهذه مقيومة عليا ب شحال 28 euros 40 moins 12 euros. 28 euros ça fait 560,000. واحد يتبع لي بروموسيون في لي سيت سورتو لي سيت فرونسي يديروا بزاف لي بروموسيون. Justement pour le coton, que choisir? Le coton. Le coton, c'est une question pertinente. Le Bacon Prime, c'est un très très bon coton. Le Kendo, parmi les introuvables, des fois ما تلقاهش كاع. وكاين des fois des cotons les d'utiliser des marques هاك par exemple Vapfly. كاين Vapfly par exemple هذاك اللي فيه لي لاسي هذاك شباب تاني. الفايبر mais je préfère le bacon par rapport au fiber. الفايبر الايت تاعو واعر. البيكون الايت تاعو ماشي كيما الفايبر. الكيندو دي فوا كي دير الكيندو تحس باللي فريمون سي دو كوطون نون تريتي فيرج. تحس بها تشوف لو كوطون ديجا تشوف لي لاسي باغ اكزومبل تاع البيكون باغ اكزومبل لي لاسي تاعو يجو بيوضا. الكيندو سي ان يجي رولو يجي رايح جوناتر. on dirait qu'il n'est pas traité pour شو خلاوه على ليطا ناتورال تاعو. البيكون باغ اكزومبل كاين البرايم كاين الفي 2.
واحد دايرين له ان بروسيسوس هكذا، واحد البروسيسوس منحيين له، نسيت لو تيرم هذاك اكزاكت واش منحيين له باش لابسوربسيون تكون كتر. نحيين له واحد العفسه سانسيرمون جي اوبليي واش هي، باش لابسوربسيون تكون كتر، ستاجير تقدر تستعمل فيه نون سولمون دو 30 70 du 30-70 mais تقدر تستعمل فيه du 20-80، تقدر تستعمل فيه du 0-100. Merci pour le conseil Medidi. قال لك بلي il faut faire attention le bacon او يدور contrefaçon. Il faut vérifier le code à barre من اللور. Derrière chaque paquet كاين un endroit scratch كيما نقولوا scratch code ولا genre de QR code plus un endroit تاع scratch. le QR code سكانيه يدخلك ديريكتومون لو سيت، وتتبع تشوف اسكي اوريجينال و با. راه الفلوريد دراك اكس اسكو مليحه. بون دراك اكس سي اكثر شي بود كو بوكس، اكثر شي بود كو بوكس. هذه باش نكونوا كما يقولوا مركزين على حاجه، باسكو لو كان تستعملها كبوكس ما جو بريفير تجيب اون ارمور برو ولا اون كولد ستيل، ولا كتستعملها كبوكس. صحيح اذا تستعملها كبود نورمال عادي. عندك لا دراك سورتو بور ان ديبيوتون. لا دراك اكس جو بريفير اون دراك اكس. بون جو بريفير اون دراك اس على اون دراك اكس باسكو ديجا فيها الاوتو درو، تجبد ديريكتومون بلا ما تعبص. باتري انتيغري، تي با اوبليجي تروح تشري لها باتري. وما نقعدش نخمم انايا باللي لا نشري لها اكو باش تديشارجا لي ندير بون. كاين اللي يقول لك تديشارجا لي ندير اكو واحد اخر، اوكي عندك الحق. بصح اللي يخمم باللي لا نشري اكو باش اون كاو تخسر لاكو ما نفتحهاش. ديجا اصلا لا دراك اس فيها اكو انتيغري دونك وجاي من عندهم، جاي من فوبو. دونك ماشي انت اللي راح دير لها ماكو ودير لها ان 25 ار ولا ان في تي سي 6. اون بليس دو سا لو بري سوما جو بريفير نشري اون دراك اس كنشري اون دراك اكس. سي فري لا دراك اكس فيها ماكو اكستيريور، معليش يعني من هاد الوجهه تاع النظر مليحه. مي من جهه واحده اخرى لا دراك اس لاكو انتيغري لوبسيون اوتو درو صغيره بري بارابور لا دراك اكس و elle est plus intéressante. كيما par exemple la Argus Pro تاني ديزاين par exemple je préfère la Argus Pro على la Drag S. بون خرجت موراها لا دراك 3 خويا انيس مليحه بصح اون كونكلوزيون لا ليجوند خير منها بالنسبه لي انا شخصيا، وكل واحد ورايه. انا هضرت على بعض الايجابيات بعض السلبيات في على لي دو بوكس، وكل واحد كما يقول لك قادر. كاين اللي تبان له لا كاين اللي تبان له لا دراك 3 خير من لا دراك من لا ايجيس ليجوند 2، وكاين اللي لا. جان افيك جير RTA. وي سي ان سيت اب اللي كان عندي باغمي لي سيت اب اللي بديت بيهم نهار اللي كان عندي لي دوبل لي بوكس دوبل اكو. كان عندي جان كنت نموت على الجان. الجان وشنو جو بريفير دركا باسكو الجان كان فيها البروبليم تاع البين، من بعد نحاوه شويه في الاس خرجوا حبات في الاس فيهم البروبليم، بعد في الاكس نحاوه كاع. مي لا جان اس خير من لا جان على جال البروبليم تاع البين. لا جان خير من لا دراك 3. هنا الا كان تهضر على الشيبسات لا جان خير، بصح الا تهضر على الديزاين جو بريفير الا تهضر على الديزاين جو بريفير لا دراك 3. اذا كانت تخدم غير بوطاج فاريابل روح لا دراك 3.
اذا تخدم بالبولس مود والتمبيراتور كونترول تمبيراتور وهاد الامور روح الاخر فيولاتور وتريلوجي. جو بريفير انا نهضر على نفسي نهضر على رايي جو بريفير فيولاتور. عندك ملتيتود دو مود دو فاب عندك عندك بزاف عفايس عندك بزاف لي زوبسيون لداخل هو سي ان كوبي ديزاين. اي جي اس اكس ماريا افيك ان ديدرابيت V2. Oui, oui, c'est un bon setup. C'est un bon setup. Un Dedrabit V2, enfin, Dedrabit V2, V1, c'est pratiquement. Mais quand j'ai une grande différence بيناتهم. Aegis X, c'est une bonne box. C'est مليحة شابة. أنا ديرونجيني فيها l'écran شغل داروه beaucoup plus على جال الديزاين. دونك كان باغ اكزومبل تحط لي باش نشري عندي ان بودجي ماذا بيا نشري اون Aegis X ولا اون Aegis Legend الان جو بريفير نشري اون Aegis Legend الان. علاش؟ باسكو على بالي بلي تسقاوني موان شار لي كولور اللي فيها بارابور لا ايجيس اكس. لا ايجيس اكس سي فري شابه دايرو فيها ليكرون مي هذاك ليكرون لوتيليتي تاعو انه بوكو بلوس ديزاين شغل بوكو بلوس ديزاين كو حاجه واحده اخرى. خويا يوسف je possède une Drag X, sachant que je suis un débutant, mais je souffre. Question. Batterie, même la résistance. Alors, je fume comme un pompier. Un conseil. Déjà, premièrement, la Drag X. حبست بها دخان ولا حبست بها شيشه؟ توجور لي ميم كيستيون اللي نبوزيهم انا دائما. حبست بها دخان ولا حبست بها شيشه؟ الا حبست بها دخان لازم تكون عندك ان ريزيرفوار ام تي ال افيك ريزيستانس صغيره دونك لا باتري تشد لك نهار تشدها لك امبوسيبل ما تشدلكش ميم 2500 ملي امبير. الا حبست بها شيشه اصلا ما كانش نورمالمون يكونسيي ولا كون دراك اكس نورمالمون اللي يتكيف شيشه بزاف ديريكتومون. انا مثلا انسان نبيع عندي حانوت ونبيع مثلا نحط روحي في بلاصه واحد يبيع. كاين ناس الله يهديهم يحوسوا غير يبيعوا ويديروا دراهم مي كاين ناس لي كونسييو كاينين هاد الناس وكاينين بزاف منهم لي كونسييو يبدا يسقسيك تكيف شحال تكيف شيشه ولا دخان تكيف صباح شحال تكيف الصباح باش يعرف شحال يمد لك ليكيد باش يعرف شحال يمد لك واش من لابوكس يكونسييها لك باش يعرف هو يمد لك الكونساي ومن بعد انت تحبس. سيجاريت 80% من الناس اللي يحبسوا سيجاريت يحبسوا بانتيراج ام تي ال 20% يحبسوا بانتيراج دي ال يحبسوا افيك ان طو دو نيكوتين تاع 6 ملغ ماكسيموم. اذا كان انسان يتكيف باغ اكزومبل باكي ولا باكي ونص ما نقولوش روح سيغ ان دي ال باسكو على بالي بلي لا دوز ماكسيمال تاع النيكوتين نمدلو انايا ندوز تاع 6 ملغ ماكسيموم سيغ ان فرويتي. ما نقدرش نمدلو ان غورمون باسكو لو كان يروح ان غورمون يبدا يعيف لافاب دونك يهرب منها دونك يولي واش يولي يهضر اللعيب على لافاب دونك كيما هكذا تولي البروبليم في لافاب ماشي البروبليم في انه الا ايتي مال كونسيي ولا راح وحده ديريكتومون كيما نقولوا راح وحده بدا يفابوتي. هذه من جهه واحده اخرى. بون سمحوا لي خاوتي نجيب باسكو التليفون راه يسينيالي لي لا باتري. هذه الفايده تاع الباور بانك non seulement charger les accus mais charger les téléphones. D'accord. Hop. Tac. هكذا راني نشارجي التليفون تاعي. دونك نعاود نولي لخويا يوسف. قلت لك الناس ننصحوهم بحاجه نقول لهم بلي كيفاش تكيف شحال تكيف بزاف شويه شيشه دخان هاد الامور. sur un tirage NTL une Drac X elle est superbe comme un setup de débutant mais à condition لازم تشري لها un réservoir NTL
سبيسيال ام تي ال يجي ان بتي ريزرفوار عنده الجبده تاع الدريبتي بتاعو عنده الدريبتي بتاعو صغير ولا ريزيستانس اللي ديرها له يا 0.8 يا 1 يا 1.2 هادو ثلاثه افيك ان تو élevé تاع نيكوتين. انت tu essayes les fruités دركا avec les gourmands bien sûr مادام خرجوا عليك لي غورمون دونك يا با بروبليم. اذا كان خرجوا عليك لي غورمون لا دراك اكس وراك كيما راك تقول انايا je vapote comme une cheminée روح sur une double AQ روح sur une box sur une double AQ avec un atomiseur ou là avec un reconstructible ou là لا دراك اكس ما ولاش السيت اب تاعك سي سامبل. اي حاجه كيما لا فاب كيما اي حاجه نتعلموها. واحد يتعلم يسوق اون بيتيت فواتور النهار الاول بدا يشوف كيفاش يستاسيوني بدا يشوف كيفاش يمشي في دوبل فوا ومن بعد واش يولي يدير يولي يدخل لوطوروت ومن بعد افيك لو طون يولي يسوق ومن بعد تولي تبان له لا ديفيرونس اونتر اون je sais pas moi, une petite voiture citadine, une Clio, ou une 206, ou une 208, ou là, où tu vois la différence, ما بين une grosse cylindrée. يولي يفرق، يولي يعرف لا ديفيرونس ما بين بوات فيتاس اوتوماتيك ولا بوات فيتاس مانيوال، اوركو النهار الاول يقول لك انا المهم هات نسوق، انا هات نتعلم، سي لا ميم شوز. هذا اكزومبل برك. La SWAG 2. La SWAG 2, on comparerait toujours la SWAG 1. On comparerait la SWAG 1. Je préfère la SWAG 2 à la SWAG 1 parce que 1 sur la Q, elle supporte des diamètres jusqu'à 25, je crois. Normalement 25. Donc, question toujours pour un débutant. راهي حاجة كما يقولوا intéressante. Bon. J'ai beaucoup de fumeurs qui veulent ici on parle de commentaires اخونا من باتنا. Ils veulent arrêter de fumer, détestent les fruités dans un premier temps. Ils ont généralement fumé de café, quelqu'un va côté. Quelqu'un va pas du ragan, du café, c'est tout. Je conseille à mes clients fumeurs dans un premier temps. Du gourmand avec un taux de nicotine pas trop élevé, alhamdoulilah ça marche très bien. يا خويا شوف انت راك تهضر بالبوان دو فيو تاعك، انا نهضر بالبوان دو فيو تاعي. تراك في باتنا شوف كيما راك تقول كاين دي جون كي ديتيست لو فرويتي ما يخرجش عليهم. انا واحد من الناس كي نكونسيي الناس اللي يحبسوا الدخان نكونسييهم بدو غو فروي روج فري ولا طابا. ما نحبش ندخلهم لو غورمون. علاش؟ لو غورمون قادر يعيفوا au moins la première quinzaine. طابا قادر نمدلوها طابا كافي، قادر نمدلوها طابا ان اوتر بليزيور تيب دو طابا. ليسونسيال لو غو تاع لو طابا. باسكو علاش قلت لك انت راك تهضر بتجربتك وانا نهضر بتجربتي. انا بزاف ناس اللي راحوا داروا من راسهم ولا اللي كيما نقولوا ils ont été mal conseillés ومن بعد عرفوا لا فاب. وكاين اللي خرجت عليه يعني سي با اون سيونس اكزاكت باش نتفاهموا. مش الهضره اللي نهضرها لك انايا يعني هذيك هي. انا نهضر لك على روتور ديكسبيريونس بيرسونيل و ان روتور ديكسبيريونس ثاني بزاف تاع بزاف ناس اللي الحمد لله عاونتهم باش حبسوا ولا حبسوا عطاوني روتور ديكسبيريونس تاعهم. خويا امن الله واش رايك في جاست فور 16 برو باسكو راه عندي هذا توجور با اريتي الطابا. نو اسمح لي لا جاست فور 16 برو فريمون انا واحد من الناس
حبست بلا جاست فوكسز ماشي لا برو. لا ديفيرونس سي كو لا جاست فوكسز لازم تفتحها وتقلبها وتعمر وتعاود تقلبها وتغلقها مقلوبه. بار كونتر لا جاست فوكسز من الفوق، لا برو من الفوق وتعمر. ما قدرتش تحبس لو طابا. نقول لك علاش، اون توت سامبليسيتي باسكو عندك اون ديبوندونس نتاع لا نيكوتين كبيره، ولو ليكيد اللي راك تكونسومي فيه ما فيهش نيكوتين بزاف. دونك سوا راك تكونسومي ان ليكيد اللي لا دوز تاع النيكوتين تاعو قل من لو بوزوان تاعك في الكور. هذه الاولى. دوزيامون بوتيتر لا نيكوتين صباح ربي ماهيش تقنعك انت. كاين ناس اللي كيحب يحبس دخان يسقسوه شحال تكيف باكي في النهار ولا شحال تكيف في النهار. على هذه نديروا لا دوز. انا واحد من الناس عندي دو كيستيون. الحاجه الاولى شحال تكيف في النهار، اوكي. الحاجه دوزيام كي لا بلوز امبورطون، اهم سؤال هذا هو انا تعلمته مع الوقت وتعلمته من تجربتي الشخصيه. شحال تكيف الصباح؟ شحال تكيف الصباح؟ علاش؟ باسكو فونكسيون دو شحال تكيف الصباح اللي الانسان فريمون الا بوزوان سا سيجارت. الصباح اللي طلع لك هذيك الرشقه مع كاس قهوه ولا مع زوج كيسان ولا. انا شخصيا لحقت على انه 5-6 قواره باش عاد نفطن مع زوج قهاوي الصباح، ومن بعد بوندون لا جورني نتكيف شويه، بعد كي يجي الليل نقعد غير نتكيف باسكو الليل نقعد نتكيف. واش درت؟ كونفيرتيت، درت صباح سيل دو نيكوتين دوز كبيره. الحمد لله لقيت ناس اللي كونسيوني، اللي وراوني، اللي فريمون عطيهم الصحه. هما اللي وجهوني النهار الاول. سي دي جون اللي grâce à eux j'ai arrêté de fumer et grâce à eux j'ai commencé à aimer الامور هادو. وكيما انايا الحمد لله لقيت ناس وراوني وعلى جالهم حبست الدخان وبديت نفابوتي. قلت بوركوا با انا تاني نعاون الناس انهم يحبسوا الدخان. يحب الفائده انك تحبس دخان. حبيت تكمل في لافا ربي يسهل عليك، حبيت تحبس لافا ربي يسهل عليك. هذا ما كان. دونك نعاود نولي لك لا كيستيون. لا جاست فوك 16 كيو 16 برو دير لها ان طونك صباح سيل دو نيكوتين 10 ملغ مينيموم على حساب لا دوز. كشو سوا تكيف باكي، زوج باكيات، 3 باكيات في النهار ليسونسيال الطونك الاول تاع الصباح. لا ديفيرونس ما بين السيل ولا نيكوتين نورمال سي كو لو سيل دو نيكوتين يطلع للمخ اون 10 سكوند. لا نيكوتين نورمال تضرب 4 ساعات. دي فوا كاين الناس تفابوتي الصباح تفابي مازال عنده المونك تاع الدخان هذاك. مادام عنده لو مونك تاع الدخان دونك واش يدير؟ يقول لك انا ما خرجتش عليا، ما قنعتنيش لافاب، ما خرجتش عليا، ما تساعدنيش. ومن بعد وشنو الديفو؟ فاش الديفو في لافاب. هذا ما كان. دونك واش هي لو ميور كونساي انه سيل دو نيكوتين الصباح. ومن بعد اون فونكسيون هنا تولي اون فونكسيون دو شحال موالف تكيف بوندون لا جورني. اسكو موالف تكيف باكي، زوج باكيات، باكي ونص، نص باكي. هنا لا دوز تاع النيكوتين اللي تستعملها قال مثلا انا نستعملها الصباح، قال مثلا كيف باكي، قال عندي دوز تاع سيل دو نيكوتين الصباح 10 ملغ مينيموم. كاين اللي 10 ملغ ما تكفيهش دونك يطلع ل 20. انا ما نكونسييش اكثر من 20، ما نكونسييش. كاين اللي يضرب 35، كاين اللي يضرب 50. لا لا يلا انا سيت 50 يا خويا، زوج جبدات خلاص. من بعد راسك يولي دوخ، تولي ما توليش حاب تحبس دخان، تولي حاجه واحده اخرى. دونك ان باكي par exemple jusqu'à un paquet à 6، un paquet et demi jusqu'à 2 paquets 9-12. au-delà ما نكونسييش اكثر من 12، ما نكونسييش باسكو كيما هكذاك تخلي الكور تاعك يولي بلوس ديبوندون لا نيكوتين. خويا سامي 2 باكي مالبورو روج tu vas sur un sel de nicotine à 20 ملغ خويا صباح ربي. ومن بعد بوندون لا جورني راك سيغ دو 12 توجور سيغ دو ام تي ال. ومن بعد وشنو؟ ما تقعدش بهذا الريتم هذا. مع الوقت واش دير؟ تنقص
كل خطره تنقص شويه، كل خطره تنقص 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 حتى تلحق 1 ملغ 2 ملغ. كاين اللي يحبس في طروه ويقعد في طروه، كاين اللي ينقص، كاين اللي ينقص. جينيرالمون حنا ما نحبسوا في طروه. علاش؟ باسكو اصلا لي باز اللي عندنا كاع المينيموم فيها طروه، المينيموم فيها طروه. كاين اللي لا كاين اللي يضايي بالزيرو ويزيد دي بوستر، كاين اللي يضايي بالزيرو ويزيد دي بوستر. انا واحد من الناس نضايي بالزيرو، نضايي بالزيرو، نخلي الليكيد تاعي ما نقعدش نتقلق عليه ضرباتو الشمس ما ضرباتوش الشمس، منا نخليه يستيبي. سي فري نخبيه بلاصه مظلمه ايتو. كي يستيبي ان موا ولا دو موا ولا سا ديبون شحال، نديرلو البوستر. نديرلو البوستر ما نكونسوميهش تمتم، باسكو هذاك البوستر ثاني راح يدخل، لازم يتخلط مليح مع الليكيد. واش نديرلو؟ نخليه في البوستر هذاك نهار يومين ثلاثه ومن بعد نفابوطيه. البوستر ندير باغ اكزومبل ان بوستر تاع 20 ملغ في 90 مليلتر، تعطيني 100 مليلتر دوزيها 2 ملغ بزاف. كي نحب انا نكونسومي لا نيكوتين ديريكتومون نحكم 20 ملغ ونكونسومي دو 20 ملغ سور دو ام تي ال. جينيرالمون نستعمل هذا، جينيرالمون نستعمل الفريزيا، هذا فيه ام تي ال دي ال ار تي ا. واش يبان مليح نستعمل هذا ديريكتومون. نكونسومي 20 بصح كي نكونسومي 20 نضرب زوج جبدات تبقى على خير، صاي عندك هذيك الرشقه تاع النيكوتين. مي توجور الكونترول راهو عندي، نحبط كيما نحب انا، نطلع كي نحب انا، ما نقعدش ديبوندون. غدوه نحب نحبس دخان، نحبس دخان بلا فاب، ماشي شرط نقعد ديبوندون لا فاب، نقدر نحبس لا فاب. دخان حاجه اللي صعيبه فيه، اللي عنده لا فولونتي يحبس دخان بلا ما يفابي، انا ما نصحوش يدخل لا فاب كاع. بارك الله فيك خويا سامي. بروبليم في الغودرون ماشي في النيكوتين، بيان سور بروبليم في الغودرون ماشي في النيكوتين. النيكوتين سي ان اكسيتون كيما الكافيين كيما لاتيين كيما سي ان وبصح البروبليم سي هو اللي يخليك ديبوندون لا سيجاريت. دونك سي بور سا هي لا سيجاريت الكترونيك تخليك تخرج من لا سيجاريت اوردينير، تروح ديريكتومون لا سيجاريت الكترونيك باش هكذا لا ديبوندونس تنقص لا ديبوندونس حتى تلحق ان سيغتان مومون تولي لا فاب عندك سوا تحبس كاع لا فاب اون فوا بور توت، سوا تروح لا فاب تولي عندك بليزير، تولي تحب تجرب لي غو، تحب تنوع، تحب اوليو كل دقيقه قهوه تحكم لا فاب تاعك. عندك القهوه، قهوتك دايما تحتك. كاين اللي ما يحبش القهوه، يحب نوطرغو، كاين اللي يحب كيما السينما ناغاتو، كيما لا بومب روج، كيما كاين دي بريفيرونس. كاين اللي ماذا به لو غو دو لا فريشور توجور في فمو، كاين اللي ماذا به توجور حاجه دو فري. كاين اللي غو سي باسكي مونك. الوغ خويا عماد، نحب نشري وحده بديل للسجاير، نتكيف زوج علب سجاير واكثر في اليوم. الكونساي تاعي دائما سوا تشريها بتي بود، ما تعقدش على روحك. بود تيراج يسموه NTL، تيراج جبده تاع دخان، جبده تاع دخان، سيل دو نيكوتين، ان فلاكون تاع سيل دو نيكوتين، زوج باكيات راك تكيف في النهار اخويا. دوك اذا كان تكيف زوج باكيات، دير دو 20 سيل دو نيكوتين، تخدم بالفان بتاتر اون سيمان، ما ديرش كاع لا نيكوتين نورمال،
اون سيمان تخدم بال20 اون سيمان تخدم بال10 ومن بعد روح لا نيكوتين نورمال وبدا حبط في لادوز 9 6 حتى تلحق 3 ليكيد تاعك استعمل انغو طابا مادام تكيف بزاف دونك استعمل انغو طابا. الا ما تحملش لي فروي روج روح الان الا تحمل لي فروي روج روح سوغ ان ليكيد فروي روج. الا كان ما تسيبورتيش ان ليكيد فروي روج انا عندي دائما هذا دائما تابعني هذا ريداستر انا عندي دائما. علاش؟ باسكو سيغتان مومون فابي غورمون يقهمني واش ندير نفابي شويه فرويتي باش نكسر الاخر. دراك اكس خويا رالف لورين دراك اكس طلع لك الليكيد زيد في الواطاج والجبده تاعك جبد نورمال. جبده بالعقل كاين اللي يجبد درك انا طلع لي الليكيد بورطاني على 60 واط باسكو الجبده دان سولكو يطلع الليكيد. هذه هي. المهم خاوتي انا دركا جيسبر جاوبتكم على بعض الاسئله. درنا لا بريزونطاسيون تاع لا دراك 3 درنا لا بريزونطاسيون تاع لا ايجيس ليجند 2 عطيتكم رايي الشخصي. نعاودو ان شاء الله نديرو ان اوتر لايف باذن الله اليامات الجايين راح نجيب ان نوفيل ارتيا اللي راهو جديد سور لو مارشي نديرو له كوطوناج نشوفوه كيفاش داير كيفاش الاخر ونزيدو نديرو بعض الاسئله والاجوبه. نقدر الحاجه اللي ما نعرفهاش نقول ما نعرفهاش كما يقول لك نحاول اني نجاوب على الماكسيموم دو كيستيون. نحاول اني نوجه خاوتي الماكسيموم باش توجور حبس دخان روح للشيشه نو حبس دخان والشيشه وروح لا سيجاريت الكترونيك روح لافاب باش ما نقولش كاين اللي يقول لك شيشه الكتريك شيشه الكترونيك. بيان سور واحد يحبس السيجاريت يروح لا سيجاريت الكترونيك واحد يحبس الشيشه يروح للشيشه الكترونيك. دونك لخصوها لافاب روح لافاب بكل صراحه ديريكتومون حبس دخان حبس الشيشه وروح لافاب. هذا مكان. خويا امين ندير كيسيون نشوف الاخر فبروفوكي لي بومون دوك اني ندير ليكيد وديما يحكموني لي كريس دازم. شوف يا خويا العزيز اذا كان لافاب اللي دير لك لازم يعني بكل صراحه انا بريميرمون مانيش طبيب دوزيامون الله يعلم ولكن ما ظنيتش لافاب اللي دير لك الاخر بوتيتر ماشي لافاب اللي ما ديرش هاد الامور نو لافاب ممكن دارت لك انت هاد الامور لانه ممكن انك انت اصلا كان عندك ان بروبليم دو سونتي ولا كان عندك ان بروبليم دو الله يعلم يعني الواحد كل حاله وحدها بصح باش تقول لك بلي لافاب هي البروفوكسا. شوف شحال من واحد راه بيفابوتي في الموند اونتيي يعني مازال ما سمعناش بلي بروبليم اللي صراو في لي زيتازوني هذاك العام سيتي اكوز دان ليكيد ترافيكي وكذا سيتي باش يضربوا كيما يقولوا السمعه نتاع لافاب في حد ذاتها. بصح باش تقول لي بلي لافاب اللي بروفوكات لك لو بروبليم ان ولا عندك ولا تمشي بلا فونتولين دونك يا اخي الكريم انا ما نقدرش نقول لك بلي لا ما كاش منها وما دارتلكش ولا ممكن دارتها لك انت شخصيا بتاتخ الدخان الدخان اللي بروفوكالك هذا المشكل هذا. الا حبست بالدخان ممكن ما كنتش تكيف كاع وفابوتيت ما تخرجش عليك كيما واحد ما يتكيفش كاع وراح بدا الدخان. دونك هذا رايي الشخصي يعني والله يعلم. توجور يفو بيان كيما يقولك واحد يتقصى الامور باش يقدر يحكم على الحاجه. هذه هي. المهم خاوتي كما قلت لكم ان شاء الله لا سيمين هذه اللي جايه نعاودوا نديروا لايف نعاودوا نهضروا فيه شويه على لي كويك على الكوطوناج الاخر نجيب انا ارتيا ان شاء الله جديد نديروا له كوطوناج
ونزيدو عندو نتلاقاو او كور دو هاد لا سيمان ان شاء الله اللي جايه. السلام عليكم، بون فاب، الله يعاون.